السلام عليكم الاخوات، السلام عليكم صاحبه القناة. اليوم ان شاء الله معنا هاد الزريبيه ديال الفورير، زريبيه بوحدها. المهم اللون راه كنحاول نقرب اللون هنا هو باين تقريبا اللون مغرق عليه واحد شوي. باش نقول لكم ماشي marron، دم الغزال مخلط بين هاد اللوان. المهم راه هذا هو اللون تقريبا اللي كيبان هنا، مغلوق عليه واحد شوي. المهم هاد الزريبيه راه بقى جديد، انا ما استعملتهاش، كنت باغا نستعملها في واحد البيت ما جاتنيش مع الطلميطه وما جاتنيش في بيتنا شي couvre-lit عندي اللي تمشي معاها ولا شي حاجة باش نديكوري بها، راه ما جاتنيش. انا قلت اللهم نبيعها وتنشري واحدة اخرى وغنبيعها بقل من الثمن اللي شريتها به. المهم راه باقا نقية، ما عمرني ما استعملتها. الطول ديالها 75 من هذا الراس حتى لهذا الراس 75. المهم غادا كتموج، راه كتنقص في داك التموج ديالها راكم عارفين. والعرض ديالها تقريبا 56 من هذا الراس حتى لهذا الراس 56. المهم انا نقربكم منها، راه مع الاضاءة ما دايرة لا فلاش لا والو، راه غادي اضاءه عادية ديال الضوء العادي. المهم هانتوما نحاول نقربكم ان شاء الله. هاد اللون اللي كيبان دابا هانتوما باش تعرفوا باقا جديدة، انا ما استعملتهاش، ما مصبنه ما مستعملة ما حتى شي حاجة، كيما خديتها كيما بقات لي عندي. هانتوما كنحاول نبعد لكم باش يبان لكم اللون تقريبا هنا تقريبا لون واضح مغلوق عليه واحد شوية. دابا هي اللي شتي شوفت العين كيبان بحال marron، ولكن هو ماشي marron، جاي فيه هذا اللون داخل فيه بحال دم الغزال بحال شي حاجة. المهم اللي جا غيشوفو مباشرة، راه دايرة بالسورجي. فيها قلنا 75 على 56 في العرض والطول 75. الثمن اللي طالبه فيها غير 50 درهم، قل من الثمن باش خديتي انا والله العظيم ما عمرني ما استعملتها ولا حطيتها ولا فرشتها، راه باقا نقية. اللي بغاها يتواصل معايا على رقم الواتساب اللي هو 06 75 25 24 83. طالب بيضاء الوفا فيها واتساب و appel. 06 75 25 24 83. الدار البيضاء الولفه. مرحبا والف مرحبا. السلام عليكم ورحمة الله.